يسعد لي يومكم حبيباتي ومتابعيني، ربي يسعدكم ويحفظكم. اليوم راح نبلش من الصالة على مود نحضر يوم زكريا. بديت اعتني بالعصا موسى، غيرت الماي، غسلتهن، غسلت الجذور مالتهن، غسلت الحجر اللي خلته بالقاعية مالتها، وخليت هذا الشريط الأحمر والفلونكة شوية تجميل نحليها. وراح أبلش وياكم تحضيراتي إلى زكريا. هاي الصالة، مسحت الأخشاب، مسحت، كنست الأرضيات، وشوفوا لي هاي الشغلة، هاي سويتها جديدة، هاي رسمتي وتصميمي. هنا صار الركن مال عصا موسى، وراح أبلش إن شاء الله اشتري لهم فد وجبة ثانية جديدة حلوة. وهنا أنا بلشت، أم مرتضى انطلقت إلى المطبخ، بلشنا نسوي الزردة ونقول يا زكريا عودي علي كل سنة وكل عام، أنصب صينية إن شاء الله. اليوم حصلنا زكريا أو الزردة. اليوم هالمرة خليت لها فد عنصر جديد لقفته من شيف آي فتلاوي، شعرية. طبخت التمن كل زين وبلشت بيه، وحد ما طبخت التمن يلا خليت الشعرية، كلش طعمها صار لذيذ، وخلينا القمر بطعم العسل هم. اني عن نفسي كلش اعتقاد عندي بهذا اليوم المبارك، لان اني انحرمت من الذرية مدة 9 سنوات، والحمد لله والشكر، كنت صابرة ومحتسبة، الحمد لله والشكر، وطعمني ما حرمني، ويطعم كل محروم بذرية صالحة. واختبار يعني صعب من اختبارات رب العالمين، لكن المؤمن والمؤمنة اللي إيمانهم قوي يجتازون هذا الاختبار، والحمد لله والشكر اجتازينا أنا وأبو مرتضى بكل خير، والحمد لله الله طعمنا مرتضى ونور علينا دنيا. ربي لا يختبر أحد بهذا، وإذا اختبره أن يكون صابر. فأهل بغداد كلش يعني متمسكين أكثر شيء، يعني أهل بغداد وبعض المحافظات العراقية، أنه رب العالمين استجاب دعاء نبي الله زكريا على نبينا أفضل الصلاة والسلام بأنه رزق بيحيى عليه السلام. فهذا اليوم كلش أعتبره روحاني، مفرح. من كان ما عندي أطفال صراحة وللأمانة أكون صايمة ومعتكفة ببيتي، متوجهة رب العالمين بالدعاء، بالصلاة، أيضا أبكي، ولكن الحمد لله والشكر. هسه من الصبح اقعد وفرحانه، ودنبا كل ساعه نلزم دنبا اني ابو الروض ونقعد ندوب. ان شاء الله يجعل ايامكم كلها حلوه وفرح وخير وبهجه، امين يا رب العالمين. هاي بعض هاي السنه ما سويت وايد لان مالي خلق يعني، فسويت شي بسيط. وهاي الميز كله تحضيري وشغلي، وعذروني مسحت الفيديو ورجعت نزلته لأن كان بحقوق نشر، وآسفة ما انتبهت. فنهاية الفيديو ونهاية يومنا أتمناكم صحة وسلامة، ربي يسعدكم وين ما تكونون، وربي يطعم كل محروم بالذرية الصالحة، آمين يا رب العالمين. وأقول لكم شقوا لنا like وسووا share للفيديو على مود أكثر ناس تشوف وتفرح ويانا يا أحلى.